السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش ممكن نديروا لانسكريبسيون في مباراة ولوج معاهد التكوين في مهن الطاقات المتجددة اللي كاين في جوج ديال المدن في المغرب. المدينة الأولى اللي هي ديال وجدة، والمدينة الثانية اللي حلات دابا اللي تحل فيها هذا المعهد كاينة في طنجة. دونك غادي ندخلوا لهذا لو سيت هذا، غادي نحطوه تحت الفيديو. ابخي غادي نهبطوا باش نشوفوا لي كونديسيون اللي طالبين والطريقة ديال لي زانسكريبسيون. دونك بالنسبه للانسكريبسيون كاينه جوج ديال المراحل. المرحله الاولى هو نتقيدو سوغ انترنت، والمرحله الثانيه هو نجمعوا لو دوسي ونصيفطوه باغ بوست. دونك نبداو بالمرحله الاولى ديريكتومون. غادي نكليكيو على هاد لو ليان ام ا، غادي نكليكيو عليها الميسيون، غيطلع لنا ديريكتومون هاد لو سيت بري انسكريبسيون اونلاين. دونك كما كتلاحظوا معايا غادي نعمرو هاد لي زانفورماسيون. لانسكريبسيون سوغ انترنت هنايا ساهله جدا. هادو هما المعلومات اللي غادي نعملو. غادي نبداو، غادي نديرو سولمون ان اكزومبل، نتوما غادي تتبعو ديرو بحالو. غندخلو لو كود مسار. هنا كود سي ان او اولا كود مسار. هنا سي ان او دابا بالنسبه لي زيتيديون القدام، لي زيليف القدام اللي عندهم باك قديم، عندهم لو كود سي ان او. بالنسبه للتلاميذ ديال دابا عندهم كود مسار. مثلا ندخلو هنا كود مسار، ندير باغ اكزومبل جي 1 2 4 5 6 7 8 9 10 سعود. دونك ندخلو لو برينون ديالنا كمال، لو نون، لادريس الكترونيك. دونك هنا نحاولو ندخلو الايميل. دونك الايميل اهم حاجه عندنا هنا، لحقاش الايميل يقدر يصيفطو لنا لي فيه ان كود، يقدر يصيفطو لنا فيه كوم كوا تقبلنا في الكونكور، يقدروا يصيفطوا لنا فيه الكونفوكاسيون. دونك بزاف ديال الحوايج خص الايميل مهم بزاف نكتبوا ايميل صحيح. دونك درنا ان ايميل اللي هو هذا، نحاولوا نكوبيوه، كوبي، ندخلوا لي سيت ونديرو كولي. سي بون. هنا غادي ندخلوا لا دات دو نيسونس، نهار 1 12 2000 2001. باغ اكزومبل سي ان اي. سي ان اي كيعنيو بها لا كارت ناسيونال. دونك ندخلوا لا كارت ناسيونال باغ اكزومبل نديرو يغريك. ناسيوناليتي ماروك، نكتبو ام ماروك. فوالا. جونغ اون باغ اكزومبل. نيميرو دو تيليفون. هنا لاحظوا معايا واحد المسألة، اي حاجة حداها ايطوال ستادير اوبليغاتوار تدخلوها، ولا ما كانش حداها ايطوال ماشي اوبليغاتوار. دونك هنا ندخلو التليفون 1 2 3 4 c'est un exemple seulement. Donc fixe adresse n'importe، ندخلو ان n'importe هنايا الادريس ديالنا فين ساكنين. هنايا باغ اكزومبل طونجي. انا سيري دو باك ديبلوم. هنا غادي ندخلو الا كنت واخد الباك غادي ندير بان خديت الباك، ولا عندي ان ديبلوم دو تكنيسيان سبيسياليتي. سينو غادي ندخل كنت باك 2019، كنت باك 2019 غادي نختار الشعبة ديالي باغ اكزومبل بي سي. لاني دوبطونسيون مثلا غادي ناخد الباك 2019 هاد العام. هنا ندخلو لا موين جينيرال. الوغ انا مازال كنبقى في الباك دونك ما غاديش ندخلها، ما حداهاش ايطوال دونك ماشي اوبليغاتوار. موين ريجيونال باغ اكزومبل 16. موين جينيرال ما عنديش. لي سي تنقرا باغ اكزومبل غادي عياض. بروفانس طونجي نابورت. مهم البروفانس يعني الجهة ديالي. دونك لاكاديمي طونجي باغ اكزومبل. دونك هنايا نختارو لانستيتو اللي بغينا، واش وجدة ولا طنجة. نختار باغ اكزومبل هنا طونجي. هنا طونجي تعطيونا 3 ديال لي شوا. هاد 3 ديال لي شوا خصنا نكلاسيوهم كيف بغينا، شكون هو الاول الثاني الثالث.
على حسب الميول ديالنا. دونك باغ اكزومبل نقدروا نختاروا مثلا هذا الاولاني، هذا الثاني، هنا نختاروا الثالث. سي بون. دونك هنا كملنا لانسكريبسيون، نعاود نفيريفيو ياك ما درنا شي خطا ولا شي حاجه. سي بون، هادشي واضح مزيان. نديرو soumettre votre candidature, votre lien inscrit, votre reçu préinscription online. سي بون باغ ميل. دونك هنا خصنا ندخلو للايميل ديالنا، نشوفو قالوا لنا بانه صيفطوا لنا ان ميساج هنا باغ ميل. دونك فوالا افي دو كونكور، صيفطوا لنا هنا الميساج الاولاني لافي دو كونكور، وقال لنا اكتيفي، ها هو لافي دو كونكور باردون، الاعلان ديال المباراة. وهنا قال لنا اكتيفي فوتر، اكتيفي مون كونت اونلاين، غادي نكليكيو عليها. سي بون. دونك هنا غادي ندخلو ان مود باس يكون من عندنا حنايا. نجيو مثلا واحد باسك، هنا نعاود ندخلو داك لو مود باس اللي دخلت، نعاود ندخلو هنايا. سي بون كونفيرمي. جميل. سي بون. دونك لانسكريبسيون ديالي سالات. ندخل نشوف واش صيفطوا لنا ان دوطخ ميساج هنايا، كونتاكت، هذا كامل دي زانفورماسيون. سي بون. في الاخر غادي ندير امبريمي ونامبريمي هنايا. سي بون. لا بغيت ندير موديفي لي زانفورماسيون ديالي، غادي نكليكي هنايا وغادي نموديفي لي زانفورماسيون، تندير في الاخر سوفغاردي. الوغ كندير امبريمي. دونك نرجعو لو كونكور، لانونس دو كونكور غادي نرجعو. الوغ من بعد ما نساليو لانسكريبسيون ديالنا، غادي نخرجو لو روسو ديال لانسكريبسيون اللي قلنا هو هذا. باش كندير امبريمي، هذا هو لو روسو. سي بون، ها هو طلع ليا ديريكت. فوالا هذا هو لو روسو. حسن غيكون فيه لو نيميرو دو دوسي، هذا هو اللي مهم. سي بون. دونك ابخي هاد لو روسو هذا، نرجعو لو كونكور، attestation de scolarité pour les élèves de première année, copie certifiée conforme de diplôme baccalauréat. Donc le dossier ديالنا ما غادي ندفعوه حتى نحصلوا على الباك. دونك تنشدو البكالوريا ديالنا ونعرفوا لا نوت اللي عندنا، ونشدو نديرو ليه فوتوكوبي ليغاليزي. ابخي غادي ندفعوه ونزيدو كوبي ليغاليزي ديال لا كارت ناسيونال. فوالا هي لادريس، هذه هي لادريس. غادي نكتبو هكا ونصيفطوه باغ امانه او وجده. سي بون، فيا امانه او وجده. سي بون. وهنا كتسالي لانسكريبسيون ديالنا في هذا لو كونكور هذا.